ريال مركز جديد يتحدى المنظف نتاعك بغسله وحده. يلا نوسخو ونشوفوا واش يصرى. نوسخو الثوب بالطين والدسم وزيت الموتور. راح نغسلو الثوب بالمسحوق وباريال اول جل مركز بالجزائر اللي راه يتغلغل في العمق نتاع الثوب باش ينحي البقع الصعيبه. اريال جل مركز راهو يعطي نظافة فائقة في غسله وحده. حاجة هايلة، راح نبدل المسحوق باريال.